هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إذا كنت تواجه مشاكل مع بطارية جهاز لينوفو ثينك باد X1 الخاص بك، فلا داعي للقلق. سنساعدك في استبدال البطارية خطوة بخطوة بطريقة سهلة وآمنة. قبل أن نبدأ، تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة مثل براغي صغير، بطارية جديدة، وعلبة لحفظ البراغي. كما يمكنك الاستفادة من خدماتنا المقدمة، حيث نوفر تشخيصا مجانيا لجهازك وخدمة الاستلام من المنزل، بالإضافة إلى تقدير التكلفة قبل الإصلاح. الخطوة 1: التحضير لاستبدال البطارية. أولاً، تأكد من إيقاف تشغيل الجهاز وفصل جميع الكابلات. ضع الجهاز على سطح مستو وآمن. الخطوة 2: إزالة الغطاء الخلفي. استخدم المفك لإزالة البراغي المثبتة على الغطاء الخلفي لجهاز ثينك باد X1. احفظ البراغي في علبة خاصة لتجنب فقدانها. بعد إزالة البراغي، ارفع الغطاء برفق. الخطوة 3: تحديد موقع البطارية. بمجرد إزالة الغطاء، ستجد البطارية في الجزء الداخلي من الجهاز. تحقق من كيفية تثبيتها، حيث قد تحتاج إلى إزالة بعض البراغي الإضافية أو المشابك. الخطوة 4: فصل البطارية القديمة. قم بفصل البطارية القديمة عن الجهاز بحذر. تأكد من عدم الضغط على أي من المكونات الداخلية الأخرى أثناء القيام بذلك. الخطوة 5: تثبيت البطارية الجديدة. خذ البطارية الجديدة وضعها في مكان البطارية القديمة. تأكد من أنها مركبة بشكل جيد وثابت. الخطوة 6: إعادة تركيب الغطاء. بعد تثبيت البطارية الجديدة، أعيد تركيب الغطاء الخلفي للجهاز. تأكد من إحكام ربط البراغي وعدم ترك أي فراغات. الخطوة 7: تشغيل الجهاز. قم بتشغيل جهاز ثينك باد X1 الخاص بك وتأكد من أن البطارية تعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل، يمكنك الاستفادة من خدماتنا لتقديم الدعم الفني. تأكد من أنك قد قمت بكل خطوة بشكل صحيح، وإذا كنت بحاجة إلى مساعدة، لا تتردد في الاتصال بفريق الدعم لدينا. نحن هنا لضمان أن جهازك يعمل بأفضل شكل ممكن. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.